يلا يلا تعالوا وياي خلينا نهرب من هذا المكان. لحظة لحظة يا اوغا، ممنوع تهرب من هذا المكان، افتهمت؟ لا مو بكيفك، اني اكره هذا المكان واليوم لازم اهرب. ممنوع تهرب، لازم تروح مع هذا الشخص الشرير العملاق، لازم تروح تتمرن معاه يا اوغا، ويا ويلك اذا ما تنفذ كلامي. اوف يا ربي، شفتوا شباب بنات اني معاقب ولازم اهرب من هذا المكان باي طريقة. اجت لي خطة، شوفوا شباب بنات، والله لو اكو شخص يساعدني بالهروب. لحظة، ما تقدر تهرب، افتهمت؟ اوف يا ربي، هسه منو يساعدني بالهروب؟ اوغا اوغا اوغا. ها منو؟ انا اقدر اساعدك، انا هنا. اوه انت منو؟ انا زيرو. اوه زيرو قيمر. اوه زيرو، شنو رايك نهرب من هذا المكان؟ شنو قلت؟ اي يلا تعال. يلا يلا امشي امشي، خلينا نهرب من هذا الولد العملاق. okay okay يلا يلا، لا تموت، انتبه يا زيرو. اوه اني طلعت، وينك؟ اتوقع هذا يريد يهرب ويانا. اي يلا يلا خلينا نهرب. اني ايضا. لحظة لحظة اني خايف. اوه امشي زيرو، امشي امشي امشي. okay okay. اوه والله طريق مختصر. اوه شوف الولد العملاق هذا. والله شكله شرير. شوف شوف شايف. okay okay okay، انت متت؟ لا. okay يلا يلا تعال تعال خلينا ندخل هنا. بيبسي. اوه يلا بسرعة منا، يلا let's go. okay okay يلا يلا يا زيرو. والله العظيم شوفوا شباب بنات هاي الحركة، شوفوا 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 هاي الحركة. اوه هلا والله هلا. okay okay، طبعا شباب بنات لا تنسون هسه انه احنا راح نهرب من هذا التحدي او الصاله مال الرياضة او القاعة مال التمارين او الجيم الخطيرة هاي. لازم نهرب من الولد الشرير العملاق السمين، لان اذا يمسكنا راح يعاقبنا. okay okay، بس زيرو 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 قيمر. نعم نعم نعم. انت شلون جيت لهذا المكان؟ انا جيت وراك. جيت وراي؟ اوه يعني انت ايضا معاقب مثلي. لا لا انا جيت وراك، عبالي راح تطلع سفره. اوه اوه سفره عيد الميلاد. okay سنة جديدة. okay okay يلا يلا تعال زيرو تعال. هاي شنو؟ okay سهلة سهلة. okay okay لحظة. اوه صارت قفزه عالية. اوه والله قفزه عالية. okay okay شباب بنات، لحظة لحظة قبل لا نبدي ونكمل هذا التحدي، اريدكم هسه كلكم تحطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، ويلا بينا نكمل التحدي. نسوي هاي الرقصة مال ال like. okay لحظة لحظة خليني اسوي لكم الرقصة مال ال like. اوه لا يا زيرو، متت اني كله من وراك، ليش تخدعني؟ حسبي الله ونعم الوكيل. okay شباب بنات خليني نسوي لكم رقم 3. okay يلا like، حطوا like. okay يلا let's go let's go، امشي امشي امشي. سهلة سهلة. okay okay اوه okay حلو. اوه حلو. okay اوه حلو. مرتين بتعوفك. ادري ادري انتبه، بس اطفر وحده. okay اوه okay okay يلا يلا 1 2. يا اخي والله تخوف. اوه عبرت. والله عبرت، كفو كفو يا اوغا. okay هاي شنو؟ okay يلا عبرت انت. اوه والله الزيرو عبر. okay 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 حط عينه علي. okay والله تستاهل يا غشاش يا غشاش، اني عبرت. اوه منانه ما اخذت ال checkpoint. اوه عليك الله مشكلتك. okay okay لازم ناخذ ال checkpoint. اوه حلبة مصارعة. اوه حلبة المصارعة ملتقى الابطال، فيها زوايا 4 مشدودة الحبال. بدت لو بعدك. يلا يلا تعال خلي اهزمك. يلا يا زيرو. okay خلينا نشوف هاي الاعلام مال يا دولة. علم المملكة المتحدة، امريكا، لوكسمبورغ، ما ادري يا دولة هاي باوروبا. هاي ويلز، اليابان، الفلبين، لوكسمبورغ، والله ما اعرف اكو كم دولة ما اعرف وين. okay okay يلا يلا تعال خليني اتعارك عليك. تعال يلا يلا. okay okay شوف هاي الرقصة خليني ارقص اني. شوف شوف يا زيرو، عندك هاي، اتحداك اذا عندك هاي. شوف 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 عندك. هلا هلا عندك. يلا يلا يلا. اوه حلو حلو. يلا امشي امشي امشي. لحظة شباب بنات يصير اصعد هنا. لا. اوه تعال اصعد يا زيرو، اصعد خليك. اوه يلا يلا خلاص خلاص كافي جون سينا، ما اريد نصير جون سينا. اوه okay النساء اولا. شنو هذا؟ okay okay يا ربي. okay okay يا ويلي. okay okay شنو هذا الولد العملاق؟ وخروا وخروا وخروا. okay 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 يا ويلي. okay okay شنو؟ لا اوه كلاني يا ويلي. شنو هذا؟ ماكدونالدز. اوه اوه البيتزا هاي. okay okay B to the I double J to the A. ايوه هاي كونها جملة وهو تعرف معناها اي. okay يلا متت اني. okay okay يلا يلا. لا مستحيل، لا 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 مستحيل يا زيرو. شلون عبرت؟ انا مقلج وهسه موت ويعيد. اوه شلون اني؟ اوه لازم من okay. لازم اقفز من هذا اللون الاصفر اللي تشوفونه. اوه اني احترقت. اوه بيتزا. okay يلا. اوه بيتزا ستيف. okay. نجي نحترق. وينك؟ ساعدني. اني دخلت. شلون قدامك انا صغير. اوه شلون احترقت؟ ما اعرف. تستاهل، العب واسكت. okay لازم اقرب شوية. reset. What شلون طحت؟ تستاهل. okay انا اخذت checkpoint، والله العظيم. اوه لازم على اللون الابيض. اي اي ما يصير امشي على النصوص. هذا العمود الفقري لو شنو؟ على اساس عمود فقري. انتبه. لا شلون عمود فقري؟ احنا ببطنه. انتبه اكو لون احمر. حسبي الله ونعم الوكيل. طحت يا شباب ويا بنات، والله صعبة، والله العظيم صعبة كلش. سهلة بس. شوف اكو لون احمر، انتبه بس تلمسه تموت. ها؟ اي صعبة. ها هسه منو اللي يقول سهلة وصعبة؟ شلون؟ okay تقفز على الزاوية وتتقدم منه. وانا امشي على هذا العمود. تتقدم منه انا وتقفز. هلا والله باوجا البطل عبرتها. Okay لا اني ما انتظر. اوه يا ربي، لا لا لا. حلو. يا شنو ايش صار؟ لا what ايش صار؟ حلو انت طلعت منه. وين اني؟ اوه اني بزير باوع. وين اني؟ بالمرحاض. Okay يلا اطلع، اريد اسوي البعروره مالتي اني. جيت لك انتظرني. Okay اوه وينك انت؟ Okay اجالي زير جيمر. Okay اجالي. Okay شباب خلينا نشوف هنا شنو فارغات هذني. هلا والله شوف شكلك وصف. Okay يلا امشي. هاي شنو هنا؟ حسيت بشعور شنو مكتوب؟ Okay يلا من هنا. لا ما no exit، ليس هنا المخرج او المغلق. Okay اوه مسبح، تعال نسبح. يلا. What ليش متت؟ Okay. يزلق او مزحليقه يعني. اوه المسبح. وينك؟ اوه هلا قوم اقعد، قوم يلا امشي يلا يا زيرو. يلا يا شباب يا بنات. لحظة شباب بنات، طبعا اريد اقول لكم شغله، انه اني مفكر اخدع الزيرو قيمر واهرب من هذا المكان واسبقه. Okay بس اني خايف. اوه سمعني. لا okay شباب بنات يلا اقول لك زيرو. انت سمعت الخطة مالتي؟ يا خطه. يعني ما تعرف يا خطه. اقول لك سؤال. قول. ليش ما جيت؟ شنو؟ على اساس تصير ذكي وامشي منها ومتت. Okay بعد يلا تستاهل. حتى بعد اوه حاول يغش منا انا ويعبر من هذا اللون الابيض، مو؟ هم حاطينها. Okay يعني بيها فخ. Okay وي. يا ربي what ايش صار؟ Okay ايش صار؟ يلا وي. Okay انا بالماي. هلا والله. اوه ايه سبقتني يا غشاش. خلصنا؟ لا بعد سباق الجري. Okay تعال من هنا، تعال على ال checkpoint، حق ال checkpoint. اني راح اروح من النص وانت تروح من هناك. Okay يلا 3. لا اوقف، 1 2 3 روح. لا Okay اموت يا زين. لا تستاهل. يلا نبدي من جديد. يلا 3 وينك؟ يلا 3 2. Okay هلا والله. ما قلت واحد. اي طبعا ما اقول واحد، شنو تتوقعني انتظرك؟ Okay هلا والله فوق. هلا والله هلا. لا اني. Okay هاي شنو؟ اوه speed، سرعة. اوه سرعة يا زيرو، سرعة. قفزه عالية جرب. اوه قفزه، اني ما قفزت، ما انتبهت. Okay يلا مو مشكلة يا شباب ويا بنات. هذا اللي اسمه خالد من بداية. Okay ومنو خالد؟ هذا اللي يمك لابس كاتب تعال. Okay هلا اكتب له هلا يا شباب ويا بنات. Okay نكتب له هلا. Okay يمكن هذا واحد من المتابعين. والله ما اعرف، يمكن واحد من المتابعين. Okay تحياتي له. وهو نصعد بالطائرة هاي. Okay يلا. ايش مكتوب؟ لحظة. Get in the plane. Let's. Okay يقول اصعد بالطائرة time to scan. Okay اصعد بالطائرة وشوف المدينة من السماء، اعتقد هيك شيء. اي راح نطلع. Okay اوه والله مثل ما اتوقع. يا باراشوت. اوه Okay شلون اخذ؟ Okay هذا الباراشوت. Okay يلا يا رجاله. Let's go. Wow اوه لازم على المدينة هاي يا اغبياء، على المدينة. وينها؟ هاي المدينة قدامنا، على المدينة ذيك. انتم وين نزلتوا؟ اترك الباراشوت وتصير اسرع. لا خب ماكو شيء لازم. هاي قدامك يا غبي. وين هي؟ ها ايه هاي حضرة. ها والله عبالي على الباراشوت. اوه هنا. اترك الباراشوت وتصير اسرع. okay واني وين رحت؟ هناك. وي وصلنا للنهاية. لحظة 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 خليني نشوف. لحظة لحظة خليني نشوف يا شباب ويا بنات. مستحيل. اتركوك اطلع. okay بس انا خايف اطيح جوا. لا يا زيرو خدعتني. ما وصلت. okay لا لا. انا راح اديلك. اجيت. هلا والله هلا والله هلا والله. okay وخر وخر وخر. تعالوا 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 يلا خلينا نشوف شنو موجود هنا يا شباب ويا بنات. okay 6 بيوت مغلقات. okay هلا والله هلا والله. ناخذ ال checkpoint هذا ايضا. تعال اضغط على اللون الاصفر شوفوا وين راح ننتقل. تعال يلا يلا جاهز؟ يلا 1 2 3. اوه يا ربي والله ورطة هاي. مثل ما تشوفون اني بسجن الاشباح الشرير هذا. والله العظيم اليوم اني لازم اهرب باي طريقة، بس منو يساعدني؟ خليني اشوف هاي البنية تجي وياي، تجين وياي نهرب من السجن. لا اني ما اهرب وياك افتهمت؟ اوف طيب منو اللي راح يهرب وياي؟ والله ورطة هاي. انا اساعدك. انا منو؟ اوه زيرو. اوه زيرو قيمر اهلا. تعال تعال هنا، تعال تعال اسمع الحارس. تعال تعال خلي يجي ويانا خالد. تعال خالد. لا لا هذا صديقي. اسمعني اسمعني زيرو، شنو رايك نهرب من السجن هذا؟ اي اشجع هاي الفكرة. يلا يلا خلينا نهرب. يلا تعال من هنا نفتح الصورة. يلا طلعوا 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 خليه يطلع عني. يلا خلينا نفتح الصورة. okay يلا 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 يلا. okay يلا طلعوا. okay يلا يلا طلعوا طلعوا يلا بسرعة بسرعة من هنا من هنا. okay يلا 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 طلعنا. اوه مكان البابور. okay من هنا من هنا مو؟ يلا يلا خلينا نطلع. لحظة شباب بنات. okay قبل لا نهرب من هذا السجن الشرير اريدكم هسه كلكم تضغطون على زر ال like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات حتى ان شاء الله نقدر نهرب منه. والله هذا صحيح زيرو صحيح. ادخل ادخل. okay يلا يلا اخذ ال checkpoint، اخذ اطفر بالنفق ورا ورا هاي اللي تقلد خطأ. okay لازم ننتبه من المروحة. سهلة سهلة اسهل مرحلة هاي. okay اوه اضاءة. okay جيد ناخذ ال checkpoint. اوه هاي اعتقد اسهل بعد. مروحة بطيئة. والله اوه سهلة هاي بعد. okay شباب بنات لا تنسون ال like والاشتراك. okay وصلنا هنا let's go. انا ما انتظرك يا زيرو، انا راح اسبقك ان شاء الله. okay يلا. ليش تفر؟ okay بعدك ما عبرت. اكو واحد لا اوه اكو واحد لابس نفس ال skin مالتي. طبعا انا بالحلقات السابقة مال روبلوكس قلت لكم شلون اغير ال skin مالتي. لا والله اكو تعليقات حلوة، واحد قال روح على الاعدادات وغير skin ك وتقدر تشتري skin ات، فشكرا لك حبيبي. ان شاء الله راح اسوي لي skin وتشوفونه بالحلقة القادمة من روبلوكس. okay والله اني طولت بهاي ليش ما اعرف. okay هاي سهلة مع العلم هاي اسهل مرحلة ممكن. هلا وصلت لك. اوه متت؟ لا وصلت لك. وقف لي. وينك؟ بس وصلت لك. وينك؟ ها متت؟ لا اني انتظرك عاد اذا وصلت لي. اوه والله هاي توتر. الجثث مزعجة. okay يلا يلا يلا. هاي شكلها حلو. حلوة بس هاي مزعجة من تتحرك توترني شوي وتقلقني. اوه بدا يصير هذا الحديد ضعيف خفيف كلش. okay. واحد دفعني ومتت. اوه ما يصير يدفعك لا تكذب. okay طبعا شباب بنات ما اعرف اذا قلت لكم او لا، بس ضغطوا like okay واشتركوا بالقناة خلونا نوصل 3 مليون مشترك. 3 مليون subscribers. okay يلا يلا اني وراح اسبقك. تخيلوا اني راح افوز بالتحدي. okay ها ما حد فاز بس انت. اي والله صدق اني الاول. اي اني هذا اني. okay الخامس، المرتبة الخامسة. اوه what فتح الباب هذا. okay نجي من هنا شنو موجود؟ اوه هذا الباب ينفتح لا ما ينفتح؟ يا رب ينفتح يا رب ينفتح. والله مغلق. الباب الثاني ايضا مغلق. زيرو اني وصلت هنا لمرحلة بيها ليزر. والله ما اخاف اني. okay اني ما اخاف. هذا الباب ينفتح لا. This door is closed. okay وهذا الباب لا تقولي هذا ايضا اوه والله انفتح. اني وين؟ اوه شوف انا زيرو وين؟ انا رجعت هنا. okay يعني اقدر ادخل داخل هاي السجون؟ لا والله مستحيل. لا ترجع. لا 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 انا اصلا هربت من السجن، شلون يريدوني ارجع؟ okay اوه. هاي هنا ايضا اكو ناس مساكين. okay والله مساكين. بس عبرت انتظرني. okay checkpoint، ناخذ checkpoint. انتظرني. اوه الشرطي نايم. الشرطي نايم. شوفوا شباب بنات، الشرطي نايم. فرصتي خلي اسرق المفاتيح من عنده. شلون اهرب يا شباب؟ اقدر؟ اوه اعتقد من هنا لازم اطفي الازرار يا شباب ويا بنات. لحظة. okay يلا خليني نشوف شلون اقدر اطفي الضوء يا شباب، والله مزعج. okay ما اقدر الظاهر اطفي الكهرباء. okay يا عيال، okay والله الضوء هذا مزعج، بس يلا سويته اني. وصلت لك. okay. وقف لي. اني ما راح انتظرك، وينك انت؟ انا هنا قدامك. اوه والله الزيرو قيمر وصل لي شباب بنات، تشوفونه؟ okay وصل لي الزيرو قيمر. okay يلا يا زيرو، اني راح اسبقك ان شاء الله. okay الباب مفتوح. ايه والله تستاهل. اوه شنو؟ خليني نشوف هاي الابواب تنفتح. يا بس انتظرني نطلع سوا. يلا راح انتظرك، تعال والله العظيم. شوفوا شباب بنات اني جاي. اوه هذا انت؟ لا ايه يلا تعال يا زيرو. هلا سبقني. okay يلا تعال. هلا والله. شنو كاتب خالد؟ شنو كاتب؟ زيرو مهدي. okay مهدي وزيرو. okay صحيح، انا اسمي مهدي وهذا اسمه زيرو. والله ما يعرف اسمه. والله هذا ما يدمج النووي. ايه اللي على البرميل ما يدمج. okay والله مزعج اللون هذا، مواد خطيرة هاي النووية. okay يلا وصلنا. اسهل مرحلة ما جاي يفوز بيها. okay اوه what، الباب مغلق ليش؟ why؟ وخر خالد. اوه شكله ذاك الباب، شكله ذاك الباب اللي لازم انفتحه. مرحلة النووية. نووية مو نووية. شكله هذا الباب اللي okay. okay اوه شنو هذا الكرسي؟ نضغط على هذا. طيب هذا الباب. okay والله ما اعرف شنو اللي جاي يصير. okay نجي من هنا ماكو اي مشكلة. خالد اي علقت اني. اسمه خالد مو؟ yes. ثلاث طرق واحد صح. يلا اني راح اروح منها، كل واحد يختار له واحدة. يلا 1 2 3. لا والله محظوظ. okay شباب بنات هاي الحركة حطوا لها like. okay تعال. ما خليني اعبر. okay كبش الفداء، تعال روح خالد، روح كبش الفداء. يلا اذا انت تتابعني. اوه والله كفو، اذا انت متابع اسطوري روح. والله كفو والله شباب بنات، شكله محترف مدري غشاش. okay ما اعرفه بصراحة. okay والله هذا ولا يموت، محترف. بس اني اكثر منه محترف، راح اثبت لكم اني راح افوز هاي المرة ان شاء الله. okay لا شباب والله لمستها بالخطا، ما محسوبة يعني كمان. okay يا عيال. okay يا اخي انت كبير، وخر زيرو، وخر من يمي. okay شباب شوف شلون متت. okay شوف شكلي. هلا والله شوف شكلي. لا اني مو noob. يلا امشي يلا. اوه انتظرني يا زيرو، انتظرني. شلون عبرتوها؟ بس انا okay هاي سهلة والله العظيم سهلة، بس اني ليش جاي اموت بيها؟ اي منو دفعني؟ ما حد يقدر يدفعك. لا ما اوه شباب كمان والله جاي اموت بيها بطريقة غبية. حسبي الله. لا تتسرع زيرو، اني ما جاي اوه شوف شلون صار شكلي. okay هذا منو؟ خالد؟ يضحك علي. لا اوه كمان لا okay يلا حل تستاهل الحمد لله. okay انا اصلا محترف، شوف سويتها. هلا والله. هاي هنا البنية. هلا والله شباب بنات، خلوا like الاوجا، اللي ما يخلي like الله لا يوفقه. هي سكوت، خلوا like. okay خلوا like شباب بنات، like. اوه okay خلاص اسمعنا، درينا like. okay خلاص شباب بنات سمعتوها، حطوا like، واللي ما يحط like هاي تزعل من عنده. okay حطوا like، اللي ما يحط like يا ويلي like. خلاص درينا like. يا اخي امشي عوفهم ذول مجانين مجانين. اي والله. اوه والله اللون الاصفر مزعج. okay اكثر من الاخضر. okay هذا خالد لا يموت. okay يا ربي والله شكله هذا محترف. okay شباب والله شكله اسطوري هذا، بس كنا مو اسطوري والله مات. okay عيني تاثر. خلينا عيوننا عليه. okay حسدناه. okay سهلة. من هنا خالد مات قدامي. من وين اطفر؟ واحدة مستحيلة من هنا، من okay من هناك، هي من هناك يا زيرو. من هناك. شوف تعلمت اني من وين راح اعبر. شوف يا زيرو قيمر. هلا والله زيرو جيمر. من هنا اوه والله لازم اطفر طفرة ثانية سريعة. okay تعلمت. اكو اختصارات طبعا بس انتم وين والله. انا تعلمت شلون اعبر. okay يا عيال. okay تقدر من هاي تطفر للهاي. هاي ايه. وتقدر والله تصدق يعني الاحتراف عنواني. okay والله عبرت، بس شلون؟ okay سهلة. صدق اكو اختصار، اني شلون ما انتبهت لها؟ يا اخي انتم منو؟ okay هاي اسهل من السهل. هاي من هنا الاختصار مو؟ Okay يا عيال. 1 2 الثالثة وتختصر. شلون عبرتوا؟ ما حد عبر بس هذا خالد. okay ما ادري منين اجى. شلون عبر؟ والله ما اعرف، صعبة هاي المرحلة. okay انا قوة خلصت من مال الليزر، طلعت لي هاي. Okay. ما يصير تطفر منها، جربت. منه وطيح على الكرسي. اي ادري طيح على ضبطناها وما ضبطناها. والله يعني تعبت من هاي المرحلة الأسطورية، بس والله العظيم لن أستسلم أبدا، لن أيأس أبدا. والله العظيم ما أستسلم لحد ما. okay خليني أجرب أقفز من هاي الناصية. الأخ جاي يتنمر علي ومات. Okay اوه الأصفر هذا هنا موجود بالزاوية، يعني لازم تطيح هناك. Okay يا اخي انت مو ما حد له خلقه. لا شباب بنات عبرتها. من وين طفرت؟ ما ادري والله صدق. من وين؟ من هاي الناص، من هاي الناصية لو من هاي العالية؟ من العالية، من الزاوية كله. يا اخي ايش قد والله عبرت، ايش قد انصح بيك وانت noob يا اخي. انت عبرت لو لا؟ ايه ناخذ checkpoint لا يصير شيء. لا كمان والله ظلم هذا، والله ظلم شباب بنات. اردت اطيح ما ادري شلون عشت. نصيحة مني لك ما استسلم لو تموت. Okay لا اوف هاي لا تدخل للباب. اكو واحد من صدرك كاظ مسدس وحاطه براسه اخي ولن والله. لا انا ما اصدق بيك والله قتلني. Okay يا عيال. Okay شلون عبرت يا اخي؟ انا مستحيل ما جاي اعبرها يا اخي. هذا قاعد يزعجني يا اخي. وخر. ايه عبرت وخر. والله اني محترف ما اخاف منك ولا من اي واحد. لا تدخل. لا والله واحد كان مسدس. ايه يا بس لا راح يعيدني. حسبي الله ونعم. انت ما اخذت checkpoint عدتها يا اخي. اوه صدق انا ما انت مو بمستواي. عبرت من اول محاولة. Okay الباب الثاني شنو بيه الخشبي؟ انت جرب. صدق شنو بيه؟ ما ادري. Okay صدق. Okay انتبه. Okay هذا هو الصحيح. حتى خالد من عندنا وراح. Checkpoint من هذا خالد بعد ما فاز. وينه؟ يمي. Okay اوه رمزي ما لمستها اني. هاي شنو؟ تقدر تطلع وتختصر السالفة. Okay والله ولا ادري اني. يلا تعالوا منا تعالوا. اوه الشرطة جاي ياكلون. السلام عليكم. اوه ليش؟ شنو؟ جرب تمسك تعبر عادي. Okay يلا والله لو تموت ما اعبر من يومهم. Okay ظاهر ما يصير نعبر من يومهم. Okay والله جرب تعبر. اوه يا زيرو. اوه من فوق. انت noob. انا شفتها. لا ها؟ شفتها بس ما حكيت. انا ما شفتها. يلا Okay يلا مو مشكلة. انت روح من هناك. Okay يا رب اني طريقي الصحيح، يا رب اني حل. اسمع صوت واحد يموت. من وين الطريق يا شباب ويا بنات؟ كبير. اوه من وين الطريق يا عيال؟ يا رب تيهت. طريقي خطأ. اوه يا ربي. Okay this not good, this not very good. Okay يلا يا شباب. والله لا تقول لي اني ضيعت. انا ضيعت. Oh my God. Okay هاي الطريق يا ربي. من هلا تعال. هلا يا زيرو. هلا زيرو قيمر. يمكن الطريق غلط. هذا الطريق صحيح. Okay منه. انا راح اجي. Okay انت روح من هناك وانا من هناك. روح ورجع من هناك. Okay تعال منا. انت روح من هناك وانا من هناك. لا تقول احنا جاي نفتر بمكان دائري لو شيء. والله العظيم اني ما اعرف. Okay ذاك عبر لو بعده. خالد عبر ومشى. عليك الله. Okay يا ربي من وين احنا عبرنا؟ اوه وصلت. هم انت؟ Yes سبقتك. من متى وصلت؟ لا من وين عبرت؟ بس قلي اول مرة من وين؟ ما اعرف. اوه ما اقدر ارجع ادليك. ارجع حاول. okay خلي احاول يا شباب ويا بنات. منا ومن هنا. والله ما اعرف من وين الطريق مغلق. okay يا عيال، okay. ما يصير اذب طلق شيء رصاص صوت. لا، اذا ذاك الطريق خاطئ، هذا الطريق الثاني. okay يا رب من هنا، يا رب من هنا، يا رب من هنا، يا رب من هنا. بس انا ليش ما مشيت وياكم؟ احترم نفسي وساكت. احترم نفسك ويا زيرو. هذا انت مو؟ yes تعال وراي. امشي امشي. امشي وراي سيادك. وينك؟ امشي. يلا امشي. انا مشيت، انت معلق. انت اللي معلق من هنا ومن هنا. طبعا مثل ما شفتوا شباب بنات، للاسف والله العظيم ما اعرف شنو اللي صار. شكله واحد هكر حسابي او بلغ علي، بصراحة ما اعرف شنو اللي صار، حسبي الله ونعم الوكيل. شكله المقطع خرب، بس احنا ما قدرنا نهرب، رجعنا من البداية. ف okay شباب بنات، الظاهر اني خسرت بالتحدي، فاتمنى تسامحوني، واوعدكم بالحلقات القادمة راح افوز ان شاء الله. بس شباب بنات، اني راح اكمل التحدي خلف الكواليس وراح افوز ان شاء الله، والفوز مالتي راح انشره على حسابي بالانستغرام. تابعوني على الانستغرام حتى تشوفوني شلون راح اهرب من هذا السجن الاسطوري واهرب ان شاء الله وافوز. فلا تنسون هسه كلكم ال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وقناة زيرو قيمر بالوصف اشتركوا بيها. ويلا بينا خلينا نكمل. يلا حطوا like واشتراك يا شباب ويا بنات. okay هلا والله، هلا والله يا شباب ويا بنات. يلا ما بقى شيء، خلينا نهرب ان شاء الله، وان شاء الله ما راح نطول عليكم. يلا let's go.